السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم النهاردة آية مصطفى من بيج ليتس كوك ويز يويو. هقدم لكم النهاردة بقى الأكلة اللي محدش فينا ما بيحبهاش. هقدم لكم كفتة الحاتي، وهعمل معاكم كمان سلطة الطحينة، وهعمل معاكم سلطة الحاتي، يعني أكلة كاملة متكاملة زي ما بتاكليها بره، وتحدي بقى إنها هتطلع طعمها أحلى كمان من اللي بتاكليها بره. وتحدي الأكلة اللي بتدفعوا فيها دم قلبكم أنا هعملها لكم بطريقة سهلة وبسيطة ومكونات بسيطة جدا ومتاحة في كل بيت. ووعد مني لما تعملي الكفتة بالطريقة دي هتطلع معاكي نسخة زي اللي بتاكليها بره، وأهلك وصحابك وحبايبك مش هيصدقوا إنك عاملاها بإيديكي، لأنها هتطلع جوسي جدا من جوه وكمان طرية من بره زي ما بالظبط بتاكلوها في المطاعم. تعالي معايا وانا اقولك ازاي تعمليها، ونقول بسم الله ونبتدي بمقادير كفتة الحاتي. انا هستخدم نص كيلو من اللحم المفروم في نسبة من الدهن، انا استخدمت نسبة الدهن كانت 25%. وهستخدم بصلاية مفرومة، انا فرمتها كويس جدا وحطيت عليها شوية ملح وشوية فلفل اسود وسبتها على صفاية لمدة 10 دقايق، وبعد كده ضغطت عليها بايدي لغاية ما نزلت عصارة البصل بتاعها. وبرضو انا هستخدم التفل جوه الكفتة، وهستخدم مية البصل للتصبيع، وهستخدم معلقتين كبار من البقدونس المفروم، وهستخدم معلقة صغيرة ممسوحة من البيكنج باودر وملح وفلفل اسود حسب الحاجة، ممكن تبقى معلقة صغيرة ممسوحة من كل حاجة. دلوقتي هطبق الكفتة، احط عليها تفل البصلة والملح والفلفل الاسود ومعلقة البيكنج باودر، وهبدأ اخلطهم كويس بايدي، زي اعجنهم كده بايدي من 5 ل7 دقايق لغاية ما اطمن ان كل المكونات اتجانست. بعد 5 أو 7 دقايق من العجنة هحط عليها البقدونس واعجن دقيقتين، وبعد كده هجيب 3 عواد من الشيش، عواد الشيش الخشب، وهبدأ ابل ايدي بمية البصل واصبع الكفتة، وبعد كده ابصمها بايدي زي ما انتوا شايفين كده بالظبط، انقلها على الطبق. وهعمل دلوقتي واحدة تاني برضو هبل ايدي بمية البصل واصبع الكفتة على اعواد الشيش، وبعد كده ابصمها بايدي. هخلص الكمية كلها، ودي كانت اخر واحدة معايا. برضو بليت ايدي بالبصل وصبعتها على الشيش، وبعد كده بصمتها ونقلتها في الطبق. دلوقتي هحطها في التلاجة لمدة 30 دقيقة علشان تتسمخ كويس جدا. بعد كده في الوقت ده هكون بسخن الفرن على اعلى حرارة، وحطيت فيها الصينية اللي هستخدمها للكفتة. هطلعها فورا على الرخامة بعد 30 دقيقة من الكفتة في التلاجة. هدهنها بمعلقة زيت بالفرشة، وهنزل عليها بالكفتة اللي لسه مطلعاها من التلاجة. دلوقتي هنزل عليها بالكفتة. طبعا زي ما قلت لكم ان انا هبقى مسخنه الفرن على اعلى حرارة. تمام. دلوقتي بعد ما ارص الكفتة على اول وش هدخلها الفرن على الصاج اللي تحت لمدة 5 دقايق بدون ما تتغطى ولا اي حاجة، على اعلى درجة حرارة. هطلعها بعد 5 دقايق، هقلبها على الوش التاني عشان تكمل سواها على الوش التاني، وادي للحمة صدمة بحيث ان هي ما تفقدش اي من المية بتاعتها. دخلتها 5 دقايق تاني على الوش التاني، ودي شكلها بعد 10 دقايق في الفرن. طبعا زي ما قلت لكم ان هي مش متغطية خالص بالفويل، وزي ما انتم شايفين ما نزلتش ولا نقطة مية. دلوقتي هغطيها بالفويل وادخلها الفرن بعد ما وطيت درجة حرارته ل 180، وهسيبها 20 دقيقة. وده كان شكلها بعد 20 دقيقة من تغطيتها بالفرن. بصوا جمالها وحلاوتها، تحفة، طالعة زي كفتة الحاتي بالظبط. عايزة اقول لكم ان انا محتاجتش كمان ان انا افحمها من كتر ما هي طالعة زي كفتة الحاتي، وطعمها طعم جدا. دلوقتي بقى علشان نكمل الوصفة بتاعتنا وتاكليها بالظبط زي ما بتاكليها في المطاعم، هعمل معاكم سلطة الحاتي. سلطة الحاتي مكوناتها سهلة وبسيطة جدا. هستخدم في سلطة الحاتي بصلاية متوسطة متقطعة جوليان،
اللي هي انصاف شرايح. وهستخدم برضو طماطمايه، بس اتعمد ان الطماطمايه دي تكون ناشفه، وهقطعها برضو انصاف شرايح. وهستخدم عصير ليمونه او ليمونتين، وهستخدم معلقتين كبار من البقدونس، وهستخدم معلقتين كبار من الزيت، ومعلقتين كبار من الخل، ومعلقه صغيره ممسوحه من السماق، وملح وفلفل اسود حسب الحاجه. دلوقتي هجيب بولة غويطة واحط فيها الليمون والزيت والخل، واحط معاها التوابل وابدا اقلبه. ده هيبقى الدريسنج بتاع سلطة الحاتي اللي عندي. هقلبها بالشوكة زي ما انتوا شايفين. ودلوقتي هقلب برضو البصل واتأكد انه اتفرنت بعيد عن بعض عشان بيبقوا لازقين مع بعض، ان هو بقى جوانح. احط عليه الدريسنج وهبدأ برضو اقلبه كويس جدا. واخر حاجة احط عليها البقدونس، معلقتين الكبار من البقدونس، وممكن تزودي لو عايزة. في المرحلة دي ما ينفعش تتقدم، لا هي لازم تخش التلاجة 15 دقيقة تكون دبلت وتبقى جاهزة للأكل. دلوقتي هقدم معاكم طبعا سلطة الطحينة عشان تبقى الأكلة كاملة متكاملة. دلوقتي هحتاج لسلطة الطحينة 6 معالق من الطحينة كبار، وهستخدم نص كوب من المية، وهستخدم معلقتين كبار من الخل، و3 معالق من زيت الزيتون، و3 أو 4 فصوص توم مفرومين، ومعلقتين كبار من البصل المفروم. وهستخدم ملح وفلفل اسود حسب الحاجة، وبابريكا ورشة كمون صغيرة. هجيب بولة غويطة هنزل فيها أول حاجة بسلطة الطحينة، وبعد كده هنزل عليها بالخل، وبعد كده هنزل عليها بالمية حبة حبة لغاية ما اشوف هي محتاجة انها تتخفف ولا لا. بس الكمية دي اخدت معايا التوتال كله نص كوباية مية بس. هبدأ اقلبها كويس جدا، والاحظ ان كل ما اقلب هلاقي لون سلطة الطحينة بيفتحها ويقلب للون الاوف وايت، وده كده يبقى سلطة الطحينة هتطلع ناجحة ان شاء الله معايا. هبدأ بعد كده احط الزيت والثوم والبصل، واحط جميع التوابل اللي عندي واقلبهم كويس جدا جدا جدا. وطبعا زي ما قلت لكم ان سواء الملح او الفلفل الاسود بيتحط حسب الحاجه او حسب الذوق. فانا بعد ما اقلب هدوقها واشوف هي محتاجه ملح او فلفل اسود. انا لقيتها محتاجه شويه بس صغننه من الملح، زودت الملح، وبعد كده نقلتها في بولة نضيفة. وكده يبقى عندي سلطة الطحينة الجامدة جدا جاهزة عندي. انا قدمت الكفتة، حطيت من تحتها بقدونس ومن فوقيها رشة بقدونس، وقدمتها مع العيش او اللي هو الخبز يعني، وقدمتها مع سلطة الحاتي بعد ما طلعتها من التلاجة بعد 15 دقيقة عشان يكون الخضار عندي دبل شوية. وطبعا قدمتها مع سلطة الطحينة اللي عملتها سوا، وكمان قدمتها مع شوية مخللات. بصوا هتطلع تحفة. بصوا اصلا من جوه عامله ازاي جوسي وطريه جدا. عايزه اقول لكم ان من كتر ما هي جميله ما احتاجتش كمان ان انا افحمها بالفحمه عشان تدي ريحه الحاتي، لانها طعمها طالع نسخه زي بالظبط كفتة الحاتي. شوفوا انتوا بتدفعوا قد ايه في الاكله دي. عملتها لكم بطريقه سهله وبسيطه وسريعه. كان معاكم آية